جميل ويليام أو الدوق والدوقة الأمير ويليام وزوجته كيت. خلينا نشوف الصور وبعدين أحكي لكم تفاصيل الخبر. راح تقولوا لي الأميرة كيت لبسها كلش بسيط، لبسها كلش جميل، بقول لنا الصورة حتى نحكي تفاصيل الخبر. طبعا كان لهم جولاتهم في ايرلندا، وظهرت الاميره مرتديه طقم من البليزر وبنطلون بلون البنفسج في قمه البساطه والرقي برساله واضحه وشفافه تعكس ان الرقي والبساطه مفهومان متلازمان وان الاناقه ليست بكثره التفاصيل بل بالبساطه او ببساطتها. هذه كانت الصور اللي انتشرت في مواقع التواصل الاجتماعي للأمير ويليام وزوجته كيت خلال جولاتهما في إيرلندا، وهذه اللبسة البسيطة اللي لابستها تدل على الرقي وتدل على الأناقة، وحسب وصفها أنه مو بكثرة الملابس أو بالماركات اللي ممكن نلبسها، لا ممكن ملابس بسيطة بس هي تطلع قمة في الأناقة.